شرح مشکاة المصابیح کتاب الایمان الفصل الاول عن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ قال بینما نحن عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم اذا طلع علینا رجل شدید بیاض الثياب شدید سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبته إلى ركبتيه ووضع كفيه فحذيه. يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. ورواه مسلم. كتاب الإيمان الكتاب إما مأخوذ من الكتب بمعنى الجمع أو الكتابة والمعنى هذا مجموع أو مكتوب في الأحاديث الواردة في الإيمان وإنما عنون به مع ذكره الإسلام أيضا لأنهما بمعنى واحد في الشرع وعلى الاعتبار المعنى اللغوي من الفرق يكون فيه إشارة إلى أنه العدل عليه مدار الفضل وقدمه لزيادة شرفه في الفضل ولكونه شرطا لصحة العبادات المتقدمة على معاملاته وهو التصديق الذي معه أمن وطمأنينة لغة وفي الشرع تصديق القلب مما جاء من عند الرب فكأن المؤمن يجعل به نفسه آمنة من العذاب في الدارين أو من التكذيب والمخالفة وهو إفعال من الأمن. يقال آمنت وآمنت غيري ثم يقال آمنه إذا صدقه. وقيل معنى آمنت صرت ذا أمن ثم نقل إلى التصديق ويؤدى بالله من نحو وما ما أنت بمؤمن لنا سورة. وقال فرعون آمنتم له سورة طه. وقد يزمن معنى الطرف فيؤدى بالباء نحو يؤمنون بالغيب سورة بقرة. إنما اختلف العلماء فيه على أقوال أولها واختلف العلماء فيه على الأقوال أولها عليه الأكثرون والأشعري والمحققون أنه مجرد تصديق النبي عليه الصلاة والسلام فيما علم مجيئه بالضرورة تفصيلا في الأمور التفصيلية وإجمالا في الإجمالية تصديقا جازما ولو لغير دليل حتى يدخل الإيمان مقلد فهو صحيح على الأصح. وما نقل عن الأشعري من عدم صحته رد بأنه كاذب عليه. والحاصل أن من اعتقد أركان الدين من توحيد والنبوة ونحو الصلاة فإن جوز ورود شبهة تفسد
تفسد اعتقاده فهو كافر، وإن لم يجوز ذلك فهو مؤمن لكنه فاسق بتركه النظر. وهذا مذهب الأئمة الأربعة والأكثرين، لأنه عليه الصلاة والسلام قبل الإيمان من غير تفخص عن الأدلة العقلية كذا ذكره ابن حجر، لكن في كونه فاسقا بتركه النظر نظر ظاهر فتدبر ثم فهم من قيد مجرد تصديق أنه لا يعتبر معه أعمال الجوارح، ومن الضرورة أن ما ليس كذلك لكونه تعالى عالما بذاته أو بالعلم الذي هو صفة زائدة على الذات أو مرئيا لا يكفر منكره إجماعا. ومن الجزم أن التصديق الظني لا يكفي في حصول مسمى الإيمان، وثانيها أنه عمل القلب واللسان معا، فقيل الإقرار شرط لإجراء الأحكام لا لصحة الإيمان فيما بين العبد وربه. قال حافظ الدين النصفي: فهذا هو المروي عن أبي حنيفة وإليه ذهب أبو منصور التريدي والأشعري في أصح الروايتين عنه. وقيل هو الركن لكنه غير أصلي بل زائد، ومن ثم يسقط عند الإكراه والعجز، ولهذا من صدق ومات فجأة على الفور فإنه مؤمن إجماعا. قال بعضهم: والأول مذهب المتكلمين، وثاني مذهب الفقهاء، والحق أنه ركن عند المطالبة به، وشرط إجراء الأحكام عند عدم المطالبة. ويدل عليه قوله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت، سورة القصص الآية، حيث أجمع المفسرون على أنها نزلت في أبي طالب والله أعلم بالمطالب. وبهذا يلتئم القولان والخلافان لفظيان. وأما ما نقل عن الغزالي من أن الامتناع عن النطق كالمعاصي التي تجامع الإيمان فهو بظاهره خلاف الإجماع، فيحمل على الامتناع عند عدم المطالبة. غاية ما في الباب أنه جعل الإقرار من الواجبات لا شرطا ولا شطرا. وثالثها أنه فعل القلب واللسان مع سائر الأركان. ونقل عن أصحاب الحديث مالك والشافعي وأحمد والأوزاعي وعن المعتزلة والخوارج، لكن المعتزلة تعالى أن صاحب الكبيرة بين الإيمان والكفر، بمعنى أنه لا يقال له مؤمن ولا كافر بل يقال له فاسق مخلد في النار. والخوارج على أنه كافر وأهل السنة على أنه مؤمن فاسق داخل تحت المشيئة، لقوله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، سورة النساء. قالوا: ولا تظهر المغايرة بين قول أصحاب الحديث وبين سائر أهل السنة، لأن امتثال الأوامر واجتناب الزواجر من كمال الإيمان اتفاقا لا من ماهيته، فالنزاع لفظي لا على حقيقته. وكذلك اختلافهم في نقصان الإيمان وزيادته، وكذا اقتران الإيمان بالمشيئة، وكذا الاختلاف في أن الإيمان مخلوق أو غير مخلوق، وكذا التفصيل بين الملك والبشر. ومحل بسط هذا المرام كتب الكلام. الفصل الأول عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن عند رسول الله ذات يوم إذ طلع علينا رجل أصل بين فأشبعت الفتحة فقيل بيننا وزيدت ما فقيل بينما هما ظرفا زمان بمعنى المفاجآت جاءتي، وإضافان إلى الجملة الاسمية تارة وإلى الفعلية أخرى، ويكون العامل معنى المفاجآت في فمعنى الحديث وقت حضورنا في مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاءنا وقت طلوع ذلك الرجل فبين ظرف لهذا المقدر وإذ مفعول به بمعنى الوقت، كما قال صاحب الكشاف في قوله تعالى: وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون، سورة الزمر، أي وقت ذكر الذين من دونه، فجاءه وقت الاستبشار. ونحن مبتدأ وعنده ظرف مكان، وذات يوم ظرف لقوله عند، باعتبار أن فيه معنى
معنى الاستقرار أي بين أوقات نحن حاضرون عنده فنحن مخبر عنه بجملة ظرفية والمجموع صفته مضاف إليه المحذوف وزيادة ذات لدفع التوهم التجوز بأن يراد باليوم مطلق الزمان لا النهار كما في قولك رأيت ذات زيد وكيل ذات مقحمة وكيل بمعنى ساعة وكيل بين يضاف إلى متعدد لفظا كقولك جلست بين القوم أو معنى كقولك جئت جلست بين القوم أو معنى كقولك جئت بين النساء أين وإذا قصد إضافته إلى جملة يزاد ألف أو ما عوض عن الأوقات التي تقتضيها بين وكيل فائدة المزيدتين إنما هي تهيؤ لدخول الجملتين ويجوز دخول إذ في جوابه كما في الحديث الصحيح ويجوز تركه كما في الشعر الفصيح وبين النحن نركبه أتانا وجاء في طريق بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر عمره والحكمة في تأخير مجيئه إلى ما بعد إنزال جميع الأحكام تقرير أمور الدين التي بلغها متفرقة في مجلس واحد للتوبة والتثبت وكيل مجيئه كان في السنة العاشرة قبيل حجة الوداع وسبب الحديث ما في مسلم أنه قال سألوني فأبوا أن يسألوه فجاءه جبريل وقع في رواية ابن مندة بين رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب أي يعظ إذ جاء رجل وفي رواية للبخاري كان عليه الصلاة والسلام يوما بارزا للناس وفي أخرى لأبي داود كان عليه الصلاة والسلام يجلس بين أصحابه فيجيء الغريب فلا يدري أيهم هو حتى يسأل فطلبنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجعل لنا مجلسنا يعرفه الغريب إذا أتاه قال فبنينا له دكانا أي دكة من طين يجلس عليه وكنا نجلس بجنبه واستنبط منه القرطبي أنه يسن للعالم الجلوس بمحله مرتفع مختص به إذا احتاج إليه للتعظيم ونهيه ثم الطلوع بمعنى الظهور من كمال النور مستعار من طلعة الشمس وفيه إيماء إلى كمال عظمته وعلو مرتبته والتنوين في رجل للتعظيم يحتمل التنكير لأن الراوي حين روايته وإن كان عارفا بأنه جبريل لكنه حكى الحال الماضية كما يعلم من قوله لا يعرفه منا أحد وفيه دليل على أن الملك له أن يقتدر بقدرة الله تعالى على التشكل مما شاء قال الله تعالى فتمثل لها بشرا سويا سورة مريم الحكمة في اختيار في شكل البشر استئناس لأن الجنسية علة الذم فالمعنى رجل في السورة إذ هو جبريل كما عبر به في رواية وما بقى في رواية النسائي من أن جبريل نزل في سورة دحية الكلب معلول بأنه وهم من رواية لقول عمر آتي ولا يعرفه منا أحد نعم كان غالبا يتمثل بصورة دحية لكمال جماله شديد بياض الثياب شديد السواد الشعر بإضافة شديد إلى ما بعده إضافة لفظية مفيدة للتخفيف وقد صفة رجل واللام في موضعين عوض عن المضاف إليه العائد إلى الرجل أي شديد بياض ثيابه شديد سواد شعره وفي نسخة بالتنوين في الصفتين المشتبهتين ورفع ما بعدهما على الفاعلية وفيه استحباب البياض والنظافة في الثياب وأن زمان طلب العلم أوان الشباب لقوته على تحمل آبائه وقدرته على تعلم أدائه وقدم الرياض على السواد لأنه خير الألوان محيط بالأبدان ولئلا يفتته بغتة بلون متوحش وجمع الثياب دون الشعر إشعارا بأن جميعها كذلك في رواية ابن حبان شديد سواد اللحية
وبها يتبين محمل الشعر المذكور في الحديث المشهور، والشعر بالفتحتين أفصح من سكون الثاني، ويذم معه مراعاة للسجع في قوله لا يرى عليه أثر السفر، روي بصيغة المجهول الغائب ورفع الأثر وهو رواية الأكثر والأشعر، وروي بصيغة المتكلم المعلوم ونسب الأثر، والجملة حال من رجل أو صفة له، والمراد بالآثار ظهور التعب والتغير والغبار، والسفر مأخوذ من السفر وهو الكشف، لأنه يكشف أحوال الرجال وأخلاقهم عند مباشرة الأعمال. ولا يعرفه عطف على ما قبله منا أي من الحاضرين في المجلس، قدم للاهتمام على قوله أحد. وقال أبو الفضائل علي بن عبد الله بن أحمد المصري المشتهر بزين العرب في شرحه للمصابيح من الصحابة، وإلا فالرسول صلى الله عليه وسلم قد عرفه. وقال السيد جمال الدين قد جاء صريحا في بعض الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعرفه حتى غاب جبريل، كما أفاده الشيخ ابن حجر العسقلاني في شرحه للبخاري. والمعنى تعجبنا من كيفية إتيانه، وترددنا في أنه من الملك أو الجن، إذ لو كان بشرا من المدينة لعرفناه، أو كان غريبا لكان عليه أثر السفر. فإن قيل كيف علم عمر أنه لم يعرفه أحد منهم، أجيب بأنه يحتملها، ثم استند في ذلك إلى ظنه أو إلى صريح قول الحاضرين، والثاني أولى، فقد جاء كذلك في رواية عثمان بن غياث. فنظر القوم بعضهم إلى بعض فقالوا ما نعرف هذا، كذا قاله الشيخ ابن حجر العسقلاني، حتى جلس غاية لمحذوف دل عليه طلعه أو أوله، لأنه بمعنى أتى أي أقبل واستأذن. وفي مسند الإمام الأعظم عن أحمد عن علقمة عن ابن مسعود قال جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم في سورة شاب عليه ثياب بياض، فقال السلام عليك يا رسول الله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليك السلام، فقال يا رسول الله أدنو، فقال أدنو، فالتقدير دنا حتى جلس متوجها أي مائلا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. والجلوس والقعود مترادفان، وما ذكره التوربشتي وغيره أن القعود استعماله مع القيام، والجلوس مع الاضطجاع محمول على أنه الأصلي أو الغالب. وفي رواية حتى برك بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم كما يجلس أحدنا للصلاة. وقول زين العربي أي جلس إلى جانبه أو معه لا يلائمه قوله فأسند ركبتيه إلى ركبتيه أي ركبتي رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن الجلوس على الركبة أقرب إلى التواضع والأدب، وإيصال الركبة بالركبة أبلغ من الإصغاء وأتم من حضور القلب، وأكمل في الاستئناس، وألزم لمسارعة الجواب. ولأن الجلوس على هذه الحية يدل على شدة حاجة السائل، وإذا عرف المسؤول حاجته وحرصه أوتنا وبادر إليه، ووضع كفه أي كفي الرجل على فخذيه بفتح فكسر. في القاموس الفخذ ككتف ما بين الساق والورك مؤنث كالفخذ، ويكسر أي فخذي الرجل وهو المناسب لهيئة المتعلم بين يدي المعلم، أو على فخذ النبي صلى الله عليه وسلم، كما في رواية النسائي وغيره. ثم وضع يديه على ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم على ما بينه الشيخ ابن حجر العسقلاني، وهو الملائم للتقرب لديه والإصغاء إليه، وكسر النظر عليه. وقال يا محمد، قيل ناداه باسمه إذا
باسمه إذ الحرمة تختص بالأمة في زمانه أو مطلقا وهو ملك معلم. ويريده قوله تعالى لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا سورة نور. إذ الخطاب للآدميين فلا يشمل الملائكة إلا بدليل أو قصد به المعنى الوصفي دون المعنى العلمي، ولم أرى من ذكره. وأما ما ورد في الصحاح من نداء بعض الصحابة باسمه فذاك قبل التحريم، وقيل أثره زيادة في التعمية إذ كانوا يعتقدون أنه لا ينادي به إلا العربي الجلف. ويحتمل أن يكون هذا قبل تحريم ندائه صلى الله عليه وسلم باسمه، قيل ولم يسلم مبالغة في التعمية أو بيانا أنه غير واجب أو سلمه، ولم ينقله الراوي وهو صحيح لما سبق من رواية الإمام. من حفظ حجته على من لم يحفظ، ومن ذكره مقدم على من سكت عنه لأن معه زيادة علم. نعم، في رواية قال السلام عليك يا محمد، والجمع بأنه جمع بين اللفظين فقال السلام. ووقع عند القرطبي أنه قال السلام عليك يا رسول السلام عليك يا محمد. وأخذ منه أنه يسن للداخل أن يعم بالسلام ثم يخص من شاء بالكلام. قال شيخ الإسلام في فتح الباري والذي وقفت عليه في الرواية إنما فيه الإفراد وهو السلام عليك يا محمد. أقول وعلى تقدير ثبوته الظاهر من إيراد الجمع إرادة التعظيم لا قصد التعميم، فكأن القرطبي جعله نظيرا لقوله تعالى يا أيها الناس إذا طلقتم النساء سورة طلاق، في كونه خطاب خاصا والحكم عام. أخبرني أي علمني، وصيغة الأمر الاستدعاء لما تكرر أن الرسول أفضل من الملائكة العلوية عن الإسلام، وهو لغة الإنقياد مطلقا وشرعا. شرع الإنقياد ظاهر بشرط الإنقياد باطن المعبر عنه بالإيمان، لقوله تعالى قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم سورة الحجرات. واللام فيه للحقيقة الشرعية، ولذلك أجاب عنه بالأركان الخمسة الإسلامية. ثم علم أن السؤال عن الإسلام وجوابه مقدم على الإيمان، وجوابه في صحيح مسلم وكتاب الحميدي وجامع الأصول ورياض الصالحين وشرح السنة بخلاف المسابه، فإنه قدم فيه الإيمان والتصديق وإن كان مقدما لأنه أساس قاعدة الإسلام، لكن المقام يقتضي التقدم للإسلام لأنه دليل على التصديق. وما جاء جبريل عليه السلام إلا لتعليم الشريعة، وهو عليه الصلاة والسلام كان يحكم بالظاهر على مقتضى الحكم التدريجية، فيبدأ بما هو الأهم ويترقى من الأدنى إلى الأعلى، فيكون الإسلام مقدما على الإيمان، والإيمان على الإخلاص المعبر عنه بالإحسان. وجاء في رواية للبخاري بتأخير الإسلام عن الإيمان، لكن عن أبي هريرة لا عن عمر. ففي إيراد الحديث هذا اللفظ اعتراض فعلي من صاحب المشكاة وعلى البغوي في المصابيح، وفي رواية بتوسط الإحسان بينهما، فقيل إشارة إلى أن محله القلب فذكر في القلب، والأظهر أن وجه التوسط أن له تعلقا بكل من الطرفين. وقال جماعة من المحققين إن هذا التقديم والتأخير من الرواة لأن القضية واحدة، فكان الواقع أمرا واحدا عبر الرواة عنه بأساليب مختلفة. قال الإسلام أعاده
ووضعه موضع ضميره إرادة لوضوحه أن تشهد أي أيها المخاطب خطابا عاما ولم يقل تعلم لأن الشهادة أبلغ في الانكشاف من مطلق العلم، ومن ثم لم يكن في عالم أن أشهد في أداء الشهادة، وأن المصدرية والتقدير الإسلام شهادة أن، وهي مخففة من المثقلة، أي أنه والضمير للشأن لا إله هي النافية للجنس على سبيل التنسيس على نفي كل فرد من أفراده إلا الله. قيل خبر لا، والحق أنه محذوف، والأحسن فيه لا إله معبود بحق في الوجود إلا الله، ولكون الجلالة اسما للذات المستجمع كمال الصفات وعلما للمعبود بالحق. وقيل لو بدل بالرحمن لا يصح به التوحيد المطلق. ثم قيل التوحيد هو الحكم بوحدانية الشيء والعلم بها، واصطلاحا إثبات ذات الله بوحدانية منعوتا بالتنزه عما يشابه اعتقادا فقولا، وعملا فيقينا، وعرفانا فمشاهدة، وعيانا فثبوتا ودواما. قال الغزالي للتوحيد لبان وكشران كاللوز، فالكشرة العليا القول باللسان المجرد، والثانية للاعتقاد بالقلب جازما، واللب أن ينكشف بنور الله سر التوحيد بأن يرى الأشياء الكثيرة صادرة عن فاعل واحد، ويعرف سلسلة الأسباب مرتبطة بمسبباتها. ولب اللب ألا يرى في الوجود إلا واحد، ويستغرق في الواحد الحق غير ملتفت إلى غيره، وأن محمدا رسول الله إيماء إلى النبوة، وهما أصلان متلازمان في إقامة الدين، ضرورة التوقف الإسلام على الشهادتين. وظاهر الحديث يؤيد من كان الإقرار شرطا لإجراء الأحكام عليه. وفي رواية البخاري أن تعبد الله أي توحده ولا تشرك به شيئا، أي من الأشياء أو الإشراك. كان المحققون مجرد التوحيد هو الاحتجاب بالجمع عن التفصيل، وهو محض الجبر المؤدي إلى الإباحة، ومجرد إسناد القول والفعل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم وسائر الخلق. احتجاب بالتفصيل عن الجمع الذي هو صرف القدرة المؤدي إلى التعطيل أو التنوية، والجمع بينهما هو الحق المحض. قال في العوارف الجمع اتصال لا يشاهد صاحبه إلا الحق، فمن شهد غيره فما ثم جمع، والتفرقة شهود لما شاهد بالمباينة. فقوله آمنا بالله جمع وما أنزل إلينا تفرقة إله. وكذا قوله إياك نعبد تفرقة وإياك نستعين جمع، والأول رد على الجبرية، والثاني حث على القدرية. وقال الجنيد القرب بالوجد جمع، وغيبته في البشرية تفرقة، وكل جمع بلا تفرقة زندقة، وكل تفرقة بلا جمع تعطيل. وحسبنا الله ونعم الوكيل. وتقيم أي وأن تقيم الصلاة أي المعهودة شرعا. وفي رواية للمسلم المكتوبة تنبيها على أن النافلة وإن كانت من الإسلام لكنها ليست من أركانه، يعني بأن تؤديها وتحفظ شروطها وتعدل أركانها وتداوم عليها. ولذا لم يقل وتصلي وتؤتي الزكاة، أي وأن تؤتي وفيه
إشارة إلى أنه لا بد فيها من التمليك، وهي مأخوذة من زكاة بمعنى طهر ونما، وهو اسم للقدر المخرج من النساب، لأنه يطهر المخرج أو المخرج عنه ويزيد البركة. وفي رواية للبخاري ومسلم تقييدها بالمفروضة، والظاهر أنها للتأكيد، وتصوم بالنسب ورمضان أي في شهره، وفيه جواز ذكره بلا كراهة من غير ذكر شهر، وهو المعتمد، وهو من رمضان إذا اخترق من الرمضاء وأضيف إليه الشهر، وسمي به لارتماذهم من حر الوجوه أم من حرارة الزمان الذي وقع فيه، أو لأنه يخترق به الذنوب وتمحى به العيوب، أو لأنه يزول معه حرارة الشهوات. والصوم لغة الإمساك، وشرعا إمساك محسوس بوصف محسوس. وتحج البيت أي الحرام، فإن فيه للعهد أو هو اسم الجنس غلب على الكعبة علما، واللام فيه جزء كما في النجم. والحج لغة القصد أو تكراره مطلقا أو إلى معظم، وشرعا قصد بيت الله في وقت معين بشرائط محسوسة، إن استطعت إليه أي إلى البيت أو إلى الحج، أي إن أمكن لك الوصول إليه بأن وجدت وزادا أو راحلة، كما في حديث صححه غير واحد سبيلا تمييز عن نسبة الاستطاعة فأخر عن الجار ليكون أوقع، وهي الطريق الذي فيه سهولة، وتستعمل في كل ما يتوصل به إلى شيء. وتنكيره للعموم، إذ النكرة في الإثبات قد تفيد العموم، كما ذكره الزمخشري في قوله تعالى علمت نفسا لكنه مجاز. وتقديم عليه لاختصاص أي سبيلا ما على أي وجه كان قريبا أو بعيدا، ونحوهما بشرط اختصاص انتهائه إلى غيره. وكيل سبيلا مفعول بمعنى موصل أو مبلغ. قال الشافعي إنه بالمال، وأوجب الاستنابة على الزمن الغنية. وقال مالك إنه بالبدن، فيجب على من قدر على المشي والكسب في الطريق. وقال أبو حنيفة إنه مجموع الأمرين. ثم الاستطاعة هي القدرة من تعالك إذا سهل يطلق على سلامة الأسباب وصحة الآلات، وهي قد تتقدم على الفعل وعلى الأرض في الحيوان يفعل له الأفعال الاختيارية، ولا يكون إلا مع الفعل، فهي كما فسرت استطاعة خاصة بالمعنى الأول، فلا يرد ما قيل إن الاستطاعة التي بها يتمكن المكلف من فعل العبادة مشروطة في الكل. وكيف خص الحج بها؟ قال التيبي فإن قلت كيف خص الحج بالاستطاعة دون سائر الأركان الإسلامية، مع أن الاستطاعة التي يتمكن المكلفون من فعل الطاعة مشروطة في الكل، أجيب بأن المعني بهذه الاستطاعة الزاد والراحلة، وكان طائفة لا يعدونها منها ويثقلون على الحاجة فنهوا عن ذلك، أو علم الله تعالى أن ناسا في آخر الزمان يفعلون ذلك فسرها تسهيلا على العباد. ومع ذلك ترى كثيرا من الناس لا يرفعون لهذا النص الجلي راسا، ويلقون أنفسهم بأيديهم إلى التهلكة. أقول ولعل في هذا حكمة، وهي أن تكون حجة على الأغنياء التاركين للحج راسا، مع أن الله تعالى آتاهم مالا وأساسا وإيراد الأفعال المضارية ولإفادة الاستمرار التجددي لكل من الأركان الإسلامية. ففي التوحيد المطلوب الاستمرار دائم مدة الحياة، وفي الصلاة دونه، ثم
في الصوم والزكاة دون وقدم الصوم لتعلقه بجميع المكلفين وأخر ما وجب في العمر مرة. وفي فتح الباري فإن قيل السؤال عام لأنه سئل عن ماهية الإسلام والجواب خاص بقول أن تعبد وتشهد، وكذا قال في الإيمان أن تؤمن وفي الإحسان أن تعبد، فالجواب أن ذلك لنقطة الفرق بين المصدر وأن الفعل أن الفعل يدل على الاستقبال والمصدر لا يدل على الزمان، على أن في رواية قال شهادة الله إله إلا الله إله وكيل الأولى في الجواب أن يقال القصد التعليم، وإنما يتعلق بالأمور المستقبلة، فلذلك عدل عن المصدر المناسب للسؤال إلى ما يدل على الاستقبال ويصنع بالبال، والله أعلم بحقيقة الحال أن العدول عن المصدر المفيد للعلم إلى المضارع المقتضي للعمل إيماء إلى أنه لا يكفي مجرد المعرفة من غير أن يخرج من القوة إلى الفعل، بنحو هذا العدول يعلم بلوغ بلاغته إلى أعلى الغايات وأعلى النهايات، ووقع في رواية حذف الحج وفي أخرى حذف الصوم، وفي أخرى اقتصار على الشهادتين، وفي أخرى على الصلاة والزكاة، ولا تخالف لأن بعض الذروات ثبت ما لم يثبته غيره ذهولا أو نسيانا. كذا قيل أو يقال لكل وجهة فخذف الحج لأن وجوبه نادر وفي العمر مرة، وخذف الصوم اكتفاء بذكر الصلاة، فإن كلا منهما عبادة بدنية، والاقتصار على الشهادتين لأنهما أساس الإسلام، وعلى الصلاة والزكاة لأنهما عمدة العبادة البدنية والمالية، والمقصود ظاهر الطاعة والانقياد والعبادة لا استيفاء أفرادها، وإن كانت الخمسة هي معظم أركانها، فالمراد بذكر بعضها مثلا هو التنبيه على بقيتها، ولذا ورد في رواية وتعتمر وتغتسل من الجنابة وتتم الوضوء، فيحمل اختلاف اللفظي على التحديث المعنوي، ثم اعلم أن لكل من تلك الأركان ظاهرا تبين أحكامه في الكتب الفقهية، وباطن من الحقائق وأسرار ذكرها أرباب القلوب أمناء لأسرار الغيوب، فنحن نذكر نبذة منها. أما التوحيد فهو ظهور فناء الحلق بتشعشع أنوار الحق، وله مراتب كما ذكره ذو المناكب. الأولى التوحيد النظري إن علم بالاستدلال، أو التقليدي إن اعتقد بمجرد تصديق المخبر الصادق، وسليم القلب من الشبهة والخيرة والريب، هو أن يعتقد أن الله متفرد بوصف الألوهية متوحد باستحقاق العبودية، يحقن الدماء والأموال، ويتخلص من الشرك كالجلي في الأحوال. الثانية التوحيد العلمي، وهو أن يسير العبد بخروجه من إشافة صفاته وخلاصه من سجن ظلمات ذاته وانسلاخه عن لباس الاختيار، حيران في الأنوار عظمة الجبار، والآن تحت سبحات سطوات الأنوار، فيعرف أن الموجد المحقق والمؤثر المطلق هو الله تعالى، وأن كل ذات فرع من نور ذاته، وكل صفة من علم وقدرة وإرادة وسمع وبصر عكس من أنوار صفاته، وأثر من آثار أفعاله، وانشؤه نور المراقبة، وهو دون المرتبة حاليتي، لكن مزاجه من تسنيم عين يشرب بها المقرب، وإن ذلك ينفي من الظلمة الوجودية التوحيد الحالي، وهو أن يحمل التوحيد وصفا لازما لذات الموحد بتلاشي ظلمات رسوم وجود الغير إلا قليلا في الغلبة الإشراك. نور التوحيد واستنار نور خاله في نور علم التوحيد كاستتار نور الكواكب
في نور الشمس فلما استنار الصبح أدرج ضوء نور الكواكب واستغراقه في مشاهدة جمال وجود الواحد بحيث لا يظهر عند شهوده إلا ذات الواحد ويرى التوحيد صفة الواحد لا صفته بل لا يرى ذلك. قال الجنيد التوحيد معنى يضمحل فيه الرسوم ويندرج فيه العلوم ويكون الله كما لم يزل. الرابعة التوحيد الإلهي وهو أن الله تعالى كان في الأزل موصوفا بالوحدانية في الذات والأحدية في الصفات كان ولم يكن معه شيء، والآن كما كان كل شيء هالكا إلا وجهه ولم يكن يهلك، إلى أن عزة وحدانيته لم تدع لغيره وجودا. وفي هذا المعنى أنشد العارف الأنصاري لنفسه شعرا ما وحد الواحد من واحد إذ كل من وحده جاهده توحيد من ينطق عن ناته عارية أبطلها واحد توحيده إياه توحيد ونات من ينعته لاهد. وأما الصلاة فقد قيل كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم معراجان: معراج في العالم الحسي من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ثم إلى عالم الملكوت ومحل الملأ الأعلى، ومعراج في العالم الأزواج من الشهادة إلى الغيب ثم من الغيب إلى غيب الغيب. فلما أراد أن يرجع قال الرب تبارك وتعالى: مسافر إذا عاد إلى وطنه أتحف أصحابه، وإن تحفة أمتك صلاة جامعة بين المعراجين الجسماني بالآداب والأفعال والروحاني بالأذكار والأحوال. ولهذا ورد الصلاة معراج المؤمن. وأما الصوم فصوم الشريعة منافعه أكثر من أن تحصى، ولو لم يكن إلا التشبه بالملأ الأعلى لكفى به فضلا. وصوم الطريقة فهو الإمساك عن الأكوان والإفطار بمشاهدة الرحمن. صمت عن غيره فلما تجلى كان لي شاغل عن الإفطار. وأما الزكاة فهي إشارة إلى تزكية أحوال الظاهر والباطن بترك الأموال وصرفها إلى أسباب الوصول إلى الأحوال وتخلية القلب عن الأغيار وتخلية الروح لظهور تجليات الأنوار. وأما الحج فهو إشارة إلى وجوب زيارة بيت الجليل على الخليل أن استطاع إليه السبيل، وبأن وجد شرائط السلوك وإمكانه وآداب السفر وهي إحرام بالخروج عن الرسوم والعادات والتجرد عن المألوفات والتوجه إلى الله تعالى بصفاء التويات والوقوف بعرفات المعرفة والوقوف على عتبة جبل الرحمة والطواف بالخروج عن الأطوار السبعية وبالأطواف السبعية حول كعبة الربوبية والسعي بين الصفات ومروة المراتب والخلق بمحو آثار العبودية بموسى الأنوار. أنوار الإلهية وقس عليه سائر المناسك. ولله در القائل الناسك يا من إلى وجهه حجي مؤتمري. إن حج قوم إلى ترب وأخجار لبيك لبيك من قرب ومن بود سرا بسر وإزمارا بإزمار. قال صدقت دفعا لتوهم أن السائل معادته من الصواب وحملا للسائمين على حفظ الجواب. فعجبنا له أي للسائل يسأله ويصدقه. التعجب حالة للقلب تعرض عند الجهل بسبب الشيء. وجه التعجب أن السؤال يقتضي الجهل غالبا بالمسؤول عنه، والتصديق يقتضي علم السائل به. لأن صدقت إنما يقال إذا عرف السائل أن المسؤول طابق ما عنده جملة
وتفصيلا، وهذا خلاف عادة السائر. ومما يزيد التعجب أن ما جابه صلى الله عليه وسلم لا يعرف إلا من جهته، وليس هذا الرجل ممن عرف بلقائه صلى الله عليه وسلم فضلا عن سماعه منه. وفي رواية لما سمعنا قول رجلي صدقت أنكرناه. وفي رواية أخرى انظروه ويسأله ويصدقه كأنه أعلم منه. وفي أخرى ما رأينا مثل هذا كأنه يعلم رسول الله رجلا مثل هذا كأنه يعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له صدقت قيل هو من سني الشيخ إذا امتحن المعيد عند حضور الطلبة ليزيدوا في طمأنينة وثقة في أنه يعيد الدرس ويلقي المسألة من الشيخ بلا زيادة ونقصان. وفيه نسخة من قوله تعالى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى سورة النجم. قال فأخبرني عن الإيمان. وفي رواية ما الإيمان واستشكلت بأن ما للسائل عن الماهية فالجواب غير مطابق. ورد بأنه عليه الصلاة والسلام علم منه أنه إنما سأل عن المتعلقات الإيمان لأنها الأحق بالتعليم ولأن التصديق في ضمنها. والأظهر أنه لا فرق بين الروايتين والمطابقة حاصلة في الجهتين لأن الإيمان فيه قال أن تؤمن أريد به المعنى اللغوي وقيل المعنى الشرعي حتى لا يكون تفسير الشيء بنفسه ولا يكون الدور في تعريفه. وقول الطيبي أي تعترف ولذا أدي بالباء فيه أن اعتراف من أجزاء الإسلام. فالتحقيق أن الإيمان هنا بمعنى التصديق وهو يتعدى بالباء. ففي القاموس آمن به إيمانا أي صدقه نعم لو زمن معنى الإعتراف لكان حسنا. ويكون التقدير أن تصدق معترفا أو تعترف مصدقا فيفيد كون الإقرار شطرا أو شرطا. قيل والحديث يدل على مغايرة الأمر للإيمان فإنه أجاب عن الإسلام ثم عن الإيمان وجعله تصديقا بالله أي بتوحيد ذاته وتفريد صفاته وبوجوب وجوده بثبوت كرمه ووجوده وسائر صفات كماله من مقتضيات جلاله وجماله. قيل الصفة إما حقيقة لا يتوقف تصورها على شيء كالحياة أو إضافية يتوقف على ذلك لوجوب القدم أو وجودية وهي صفات الإكرام أو سلبية وهي صفات الجلال. وتنحصر الوجودية في ثمانية نظمها الشاعر قوله حياة وعلم قدرة وإرادة كلام وإبصار وسمع مع البقاء. قال ابن الصلاح الحديث بيان أصل الإيمان هذا وهو تصديق والإسلام وهو الانقياد. وحكم الإسلام يثبت بالشهادتين وإنما أضاف إليهما الأعمال المذكورة لأنها أظهر شعائره. ثم قيل الإيمان قد يطلق على الإسلام كما في حديث عبد قيس واسم الإسلام يتناول أصل الإيمان وهو التصديق والطاعة. فإن كل ذلك استسلام فعلم أنهما يجتمعان ويفترقان وأن كل مؤمن مسلم من غير عكس. وهذا التحقيق موافق لمذهب جماهير العلماء إليه. والمشهور أنهما مترادفان في الشرع نقله ابن عبد البر عن الأكثرين لأن الانقياد ظاهري لا ينفع بدون الانقياد باطني. وكذا العكس. والحق أن الخلاف لفظي لأن المبنى الأول على الحكم الدنيوي ومدار الثاني على الأمر الأخروي أو الأول بناؤه على اللغة والثاني مداره على الشريعة. وصنف في المسألة إمامان كبيران وأكثر من أدلة على أنهما متغايران أو مترادفان وتكافى في ذلك. وكيل التحقيق أنهما متخالفان باعتبار المفهوم متحدان في المصادق والله أعلم.
ثم تصديق إذعان النفس وقبولها بما يجب قبوله وهو تقليدي وتحقيقي والتحقيقي إما استدلالي أو ذوقي والذوقي إما كشفي واقف على حد العلم أو الغيب أو غيبي غير واقف عليه والغيبي إما مشاهدة أو شهودا والأول هو الاعتقاد الجازم المطابق الممتنع والزوال والثاني الاعتقاد الجازم الثابت بالبرهان والثالث الممتنع والزوال الثالث ثابت بالوجدان والثلاثة مراتب الإيمان بالغيب والأخيران علم اليقين والرابع هو المشاهدة الروحانية مع بقاء الإثنينية ويسمى عين اليقين والخامس هو الشهود الحقاني عند التجلي وحدة الذاتية وزوال الإثنية يسمى حق اليقين هذا وإن للإيمان وجودا غيبيا ووجودا ذهنيا ووجودا لفظيا. أما الأول فهو ما أشار إليه الشيخ الكبير أبو عبد الله الشيرازي في معتقده من أنه نور يقذف في القلب من نور الذات ومعناه أن أصله نور يقذف الحق من ملكوته إلى قلوب عباده فيباشر أسرارهم وهو متصل بالحضرة ثابت في قلوبهم فإذا انكشف جمال الحق له ازداد ذلك النور فيتوقف إلى أن ينبسط وينشرح الصدر ويطلع العبد على حقائق الأشياء ويتجلى له الغيب وغيب الغيب ويظهر له صدق الأنبياء وينبعث من كلامه داعية الاتباع وينصاف إلى نور معرفة أنوار الأعمال والأخلاق نور على نور يهدي الله لنور من يشاء وذلك الكشف والكشف ويتعلق بمراد الله في أهايين نسيم الصفات لا يقدر على كسبه نعم شرائطه مكتسبة وأما الوجود الذهني فملاحظة ذلك النور مطالعته بالتصديق وأما الوجود اللفظي فهو شهادتان كما أن إيمان العوام هو التصديق بالجنان والإقرار باللسان والعمل بالأركان فإيمان الخواص غروب النفس من الدنيا وسلوكه طريق العقبي وشهود القلب مع المولى وإيمان خواص ملازمة الظاهر والباطن في طاعة الله وإنابة الحلق إلى الفناء في الله فإخلاص السر للبقاء بالله ذوقنا الله ملائكتي جمع ملاك وأصله مالك بتقديم حمزة من الألوكة وهي الرسالة قدمت اللام على الحمزة وحذفت الحمزة بعد وحذفت الحمزة بعد نقل حركتها إلى ما قبلها فصار ملك ولما جمعت ردت الحمزة وقلبت ألفا وقدمت اللام وجميع على فعائل وشمائل ثم تركت همزة المفرد لكثرة الاستعمال وألقيت حركتها إلى اللام والتاء لتأنيث الجمع أو مزيدة لتأكيد معناه أطلقت بالغلبة على الجواهر الألوية النورانية المبرأة عن القدرات الجسمانية وهي وسائط بين الله وبين أنبيائه وخاصة أصفياءه وقال بعضهم هي أجسام لطيفة نورنا نية مقتدرة على تشكلات مختلفة يجوز عليهم الصعود والنزول والتسبيح لهم بمنزلة النفس منا ومشقة تكليف منتفية والمعنى نعتقد بوجودهم تفصيلا فيما علم اسمه منهم ضرورة كجبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل وجمالا في غيرهم وأنهم عباد مكرمون ويسبحون الليل والنهار لا يفترون ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وأن منهم كراما كاتبين وحملة العرش المقربين وأن لهم أجنحة مثنى وثلاث ورباع وأنهم منزهون عن وصفه
الأنوثة والذكورية، وأما كون الرسل أفضل منهم أو هم فلا يجب اعتقاد أحدهما، فإن المسألة ظنية. فإن قلت ما الموجب لدخول الإيمان بها في مفهوم الإيمان الصحيح، مع أن المقصود بالذات معرفة مبدأ أو المعاد، فأجيب بأن الناس ينقسم إلى فتنة: يرى المعقول كالمحسوس، ويدرك الغائب كالمشاهد، وهم الأنبياء، وإلى من الغالب عليهم متابعة الحس ومتابعة الفهم فقط، وهم أكثر الخلائق، فلا بد لهم من معلم يدعوهم إلى الحق ويزودهم عن الزغي المطلق، ويكشف لهم المغيبات، ويهل عن عقولهم الشبهات، وما هو إلا أن النبي مبعوث لهذا الأمر، وهو إن كان مشتعل الكريهة يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. سورة النور: يحتاج إلى نور يظهر له الغائب، وهو الوحي والكتاب، ولذلك سمي القرآن نورا، ولا بد له من حامل وموصل، وهو الملك المتوسط، وإليه الإشارة بقوله: إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه من خلفه رصدا. سورة الجن. فالمراد لا يصير مؤمنا إلا إذا تعلم من النبي ما يحققه بإرشاد الكتاب الواصل إليه بتوسط مالك، أن له إله واجب الوجود فائز الجود إلى غير ذلك مما يثبت بالشرع وكتبه، أي ونعتقد بوجود كتبه المنزلة على رسله تفصيلا فيما علم يقينا كالقرآن والتوراة والزبور والإنجيل، وإجمالا فيما أداه وأنها منسوخة بالقرآن، وأنه لا يجوز عليه نسخ ولا تحريف إلى قيام الساعة، لقوله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. سورة الحجر. وأما كون كلام الله تعالى غير مخلوق ففيه اختلاف بين المعتزلة وأهل السنة. قيل الكتب المنزلة 104 كتب، منها 10 صحائف نزلت على آدم، و50 على شيس، و30 على إدريس، وعشرة على إبراهيم، والأربعة السابقة أفضلها القرآن ورسله، بأن تعرف أنهم بلغوا ما أنزل الله إليهم وأنهم معصومون، وتؤمن بوجودهم في من علم بنص أو تواتر تفصيلا، وفي غيرهم إجمالا. وهذا الحديث يدل على ترادف الرسول والنبي، فإنه كما يجب الإيمان بالرسل يجب بالأنبياء. وعن الإمام أحمد عن أبي أمامة قال أبو ذر: قلت يا رسول الله كم وفاء عدة الأنبياء؟ قال: 100,024 ألف الرسل، من ذلك 315 جما غفيرا إله. وهو ظاهر في التغاير، وعليه جمهور في الفرق بينهما، بأن النبي إنسان بعثه الله ولو لم يؤمر بالتبليغ، والرسول من أمر به، فكل رسول نبي ولا أكثر. فلعل وجه التخصيص أن الرسول هو المقصود بالذات في الإيمان، من حيث أنه مبلغ، وأن الإيمان بالأنبياء إنما يعرف من جهة تبليغ الرسل، فإنه لا تبليغ للأنبياء، والله أعلم. وهذا لا ينافي قوله تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك، منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك من قبلك، لأن المنفي هو التفصيل، والثابت هو الإجمال، وفي النفي مقيد بالوحي الجلي، والثبوت متحقق بالوحي الخفي.
فإن قلت ما فائدة ذكر ما بعد الرسل وما قبلهم ما أن الإيمان بهم مستلزم للإيمان بجميع ما جاءوا به يستلزم الإيمان بجميع ذلك. قلت التنبيه على الترتيب الواقع فإن الله تعالى أرسل الملك بالكتاب إلى الرسول لمعرفة المبدأ أو المعاد وأن الخير والشر يجريان على العباد بمقتضى ما قدره وقضاه وأراده، ولهذا قدم الملائكة لا لكونه أفضل من الرسل لأنه مختلف ولا من الكتب إذ لم يكن به أحد، وهذا الترتيب مما